زمان لما الام بنتها تتجوز كانت تنصحها وتقول لها يا بنتي انت ستر وغطى على جوزك، وتقول لها انت رايحه بيت غريب لراجل غريب، هتاخدي شويه على بال ما تعرفي على اهله ويعرفوكي وتحبيهم ويحبوكي، ما تتدخليش ما بينهم، والبيوت اسرار، ولما تسمعي كلمه احفظي سرهم علشان جوزك ما يزعلش منك ويثق فيكي وتعلي في نظره. جوزك معاه مش معاه تحملي الدنيا يوم حلو ويوم مر، واصبري احنا ياما صبرنا وتعبنا وشقينا، الحياه في اولها صعبه يا بنت. الزرعه لما بتنقليها من مكان لمكان بتنشف في الاول وبتاخد شويه على بال ما تعمل تربه جديده وتخضر من تاني. الام كانت بتعتبر ان جوز بنتها ابنها وبتخاف عليه وتزعل بنتها علشانه، ولو جت زعلانه مره تقول لها قومي روحي بيتك من غير ما تكبر المشكله وتحكي لحد. كانت الام تحل 100 مشكله بالراحه من غير ما حد يحس. لما كان يشوف كده ما يحسش بغربه ويقرب من اهل مراته ويعتبرهم اهله، ولو حصل وما كانش فيه نصيب كان الناس بتعمل حساب للعيش والملح والعشره والاطفال اللي ما بينهم، ويطلعوا باحترام واحسان مش بينسوا الفضل ما بينهم. الواحد كان يبقى مطلق مراته ويفضل